السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. وطبعا جيناكم اليوم بفيديو جديد وهو عن كود مثل ما شفتوا بالعنوان، كود جديد، وطبعا معانا حل أسئلة صانع الفارق. هلا اخواتي خلونا ننتقل للأسئلة، ولكن بالبداية بتمنى تشتركوا لي بالقناة وتفعلوا لي زر الجرس، ولا تنسونا من زر ال like. طبعا اخواتي هلا نحن في عنا هدول الأسئلة، خلونا نحلهم ونرجع للكود. طبعا نحن في عنا هون السؤال الأول: في نهائي دوري ال Champions League عام 2012 أي لاعب بديل من تشيلسي؟ وتكملة السؤال هلق علينا الجواب، والجواب هو اخواتي رقم 3 فرناندو توريس، مثل ما انكم شايفين الجواب رقم C، والجواب صحيح. هلق بننتقل للسؤال الثاني. في عنا هون كمان في نهائي اليورو عام 2024 سجل بديل اسبانيا أويارزابال هدف الفوز في الدقيقة 86 ضد انجلترا. مين صنع له الهدف؟ اللي صنع له الهدف كوكوريلا. وخلونا نشوف الجواب. الجواب رقم 1 كوكوريا، والجواب صحيح. هلأ ننتقل للسؤال الأخير، وعندنا السؤال الأخير إخواتي في نهائي دوري ال Champions League عام 2005. إلى تكملة السؤال، الجواب هو ستيف فيانان. الجواب رقم الأول رقم 1. طبعا أنا بالإنجليزي شوي ضعيف، بعتذر على عدم قراءة الاسم على السوا. مثل ما انكم شايفين هيك الأجوبة كلها صحيحة. أول سؤال معانا هو C، وتاني سؤال والثالث الجواب الصحيح. ومثل ما انكم شايفين حصلنا الجوائز. هلا فينا نحصل على الجوائز. وطبعا اخواتي هلا خلونا ننتقل للكود. بتمنى تشتركوا لي بالقناة وتفعلوا لي زر الجرس، وخلونا ننتقل للكود ونقول يا رب. وهيك اخواتي بعد ما دخلنا على الموقع الرسمي ل redeem code، ما علينا غير نحط الكود ونشوف شو هي الجائزة. طبعا هلا انا رح احط الكود، ومثل ما نكون شايفين هذا هو الكود. رح كبر الشاشة فيكن تحصلوا على الكود. وهلا بعدين اخواتي رح نحط على المربع حتى تطلع إشارة صح، وبنكبس على الإشارة الخضراء. ومثل ما نكون شايفين حصلنا على الجائزة. هلا خلونا ننتقل على اللعبة ونشوف شو هي الجائزة. ومثل ما نكون شايفين اخواتي حصلنا على الجائزة، وهلا خلونا نجمع الجائزة ونشوف شو رح نحصل. لاعب over 115، ومثل ما نكون شايفين حصلنا على لاعب. وهيك بيكون خلص فيديو اليوم. بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا لنا زر الجرس إذا عجبكم الفيديو، وانتظرونا بالفيديوهات القادمة.